قال النبي صلى الله عليه وسلم: خياركم أطولكم أعمارا وأحسنكم أعمالا. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن مرآة المؤمن، إذا رأى فيه عيبا أصلحه. الحديث صحيح في السلسلة الصحيحة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة فلينفس عن معصر أو يضع عنه. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم من يبيع أو يبتاع في المسجد فقولوا: لا أربح الله تجارتك. وإذا رأيتم من يناشد فيه ضلة فقولوا: لا ردها الله عليك. الحديث صحيح عند الإمام الترمذي. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ينام الرجل النوم فتقبض الأمانة من قلبه. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يكون في آخر هذه الأمة خسف ومسخ وقذف. قالت السيدة عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا ظهر الخبث. الحديث صحيح عند الإمام الترمذي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم. الحديث صحيح عند الإمام الترمذي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. الحديث صحيح عند الإمام ابن ماجه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، يعني النبي عليه الصلاة والسلام اتسأل: أي الأعمال أحب إلى الله؟ قال عليه الصلاة والسلام: الصلاة على وقتها. ثم قال: أي اللي بعده؟ يعني قال: ثم بر الوالدين. وبعد كده اتسأل قال: ثم الجهاد في سبيل الله. يعني تخيلوا، الصلاة على وقتها أفضل من الجهاد في سبيل الله. والحديث في صحيح الإمام مسلم.